بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب. واضح جدا ان في بعض المسيحيين زعلوا مني بسبب انشغالي عن الكلام في الديانة المسيحية بالكلام في أديان أخرى زي الهندوسية والبوذية والكونفوشية والطاوية وغيرها من الأديان اللي احنا اتكلمنا عنها في سلسلة دراسة الأديان الخاصة بمعهد آفاق للبناء العقدي. وبالتالي قررت ان انا اخصص بعض الوقت للكلام عن الديانة المسيحية من خلال عرض اقتباسات في غاية الأهمية من مراجع مسيحية هامة جدا. السلسلة دي هسميها اعتراف خطير. هبدأ كل حلقة بإني أعرض المرجع وأتكلم عن المرجع شوية، وبعدين أعرض الاقتباس وأشرح الاقتباس وأتكلم عن أهمية الاقتباس. الهدف من السلسلة هو بيان إن الكلام اللي احنا بنقدمه عن الديانة المسيحية مش بناء على آراء وقناعات التاعب الشخصية، وإنما هي حقائق ومعلومات صحيحة موجودة في أهم المراجع المسيحية. وبالتالي سواء التاعب كان موجود أو ما كانش موجود، كان منشغل عن المسيحية أو ما كانش منشغل عن المسيحية، بيكسب من اليوتيوب ولا ما بيكسبش، الكلام اللي احنا بنقدمه عن الديانة المسيحية معلومات وحقائق موجودة في المراجع المسيحية. أول اقتباس في سلسلة اعتراف خطير هيكون من مرجع في غاية الأهمية اسمه أقوال صعبة في الكتاب المقدس. المرجع ده عبارة عن أكتر من جزء بيتكلم عن كل النصوص أو الأقوال الصعبة في الكتاب المقدس، سواء في العهد القديم أو العهد الجديد، وأغلبه طبعا في العهد القديم. أنا معرفش لو السلسلة دي اكتملت ولا لأ، لكنها من نشر دار الثقافة المسيحية، ودي دار نشر مسيحية بروتستانتية. القائمين على هذا المرجع مجموعة كبيرة من العلماء البروتستانت المتخصصين في الدفاعيات apologetics أو apologists، يعني العلماء المتخصصين في علم الدفاعيات، الدفاع عن الديانة المسيحية، على رأسهم وأهمهم وأشهرهم اف بروس. وبالتالي ده مفروض مرجع بيدافع عن الديانة المسيحية وبيرد على الشبهات الموجهة للكتاب المقدس. ودي نقطة في غاية الأهمية، لأن كثير من المراجع اللي بتتكلم عن الرد على الشبهات حول الكتاب المقدس والعقيدة المسيحية بنلاقي في مثل هذه الكتابات والمراجع اعترافات كثيرة جدا بمشاكل وصعوبات ليس لها حل. وبالتالي لازم نسأل نفسنا سؤال: إذا كان في إشكاليات وصعوبات ليس لها حل، كيف يكون هذا هو دين الله الحق؟ إذا بنقرأ من كتاب أقوال صعبة في الكتاب المقدس الجزء الأول، المقدمات أسفار الشريعة، في الصفحة رقم 15 من الفصل بعنوان مقدمة عامة. المؤلفين بيتكلموا هنا عن كثرة المشاكل وكثرة النصوص الصعبة وكثرة التناقضات الموجودة في الكتاب المقدس، فبيقولوا الآتي: فلماذا كل هذه التناقضات والصعاب؟ هناك عدد كبير من المصادر التي نستطيع أن ننسب هذه الأخطاء إليها، مثل، خلي بالك، هو في هذا المرجع بيحاول يقول إن في أقوال صعبة. يعني إيه؟ يعني في نصوص في الكتاب المقدس ممكن تحس إن فيها مشكلة، لكن هي في الحقيقة ما فيهاش مشكلة وبنجد لها حل. طب في نصوص تانية بقى لا، هي فعلا مشكلة وهي فعلا أخطاء وهي فعلا تناقضات. الكلام ده كله جه منين؟ هنا بيقول هناك عدد كبير من المصادر التي نستطيع أن ننسب هذه الأخطاء إليها. يبقى في أخطاء في الكتاب المقدس وفي تناقضات وفي صعاب حقيقية. إيه بقى الأسباب التي أدت لوجود هذه الأخطاء والصعاب والتناقضات في الكتاب المقدس؟ رقم 1: أخطاء الناسخين للمخطوطات التي وصلت إلينا، اللي هو تحريف الكتاب المقدس. احنا شرحنا اكتر من مرة في محاضرات كثيرة جدا، سواء في مدخل الى دراسة الكتاب المقدس او في محاضرات اثبات تحريف الكتاب المقدس، ان الاخطاء اثناء عملية النسخ معناها تحريف، سواء حدثت عمدا او بغير قصد. فهو بيقول رقم 1: السبب الاول لوجود الأخطاء في الكتاب المقدس والتناقضات والصعاب أخطاء الناسخين للمخطوطات التي وصلت إلينا. وبعدين بيذكر بعض الأسباب الأخرى اللي هي تعتبر أغلب الأسباب اللي بسببها في نصوص صعبة وتناقضات وأخطاء في العهد القديم. أنا ما يهمنيش كل الأسباب دي، لأن
في الواقع أغلب المسيحيين بيتجاهلوا الصعوبات والتناقضات والمشاكل الحقيقية الكبيرة في الكتاب المقدس، وبيبصوا على الأخطاء أو المشاكل والصعوبات البسيطة. إن مثلا يقول لك هو فلان كان عنده كام عربية؟ صفر بيقول 10، صفر بيقول 20. رغم إن ده تناقض ومشكلة وخطأ، إلا إن الموضوع مش بالسطحية دي. في المقطع اللي بعديه بيقول كلام في غاية الأهمية. فكل هذه العوامل وكثير غيرها كان لها تأثيرها البالغ في كتابة المادة، وبالطبع وبالنسبة لمن شاركوا في الأحداث والأزمنة كانت هذه العوامل أقل أثرا مما هي لنا. ويمكن أن نذكر بعض القضايا هنا كأمثلة للصعاب الكثيرة. مثال لحاجة صعبة في الكتاب المقدس إيه بقى؟ فمثلا النص العبري الوارد في صموئيل الأول 13:1. الأخ أحمد سبيع ربنا يحفظه ويبارك فيه عمل فيديو عن هذا النص، سأضع لينك الفيديو تحت في الوصف. ماله بقى النص ده؟ هو مثال نموذجي. نموذجي يعني ايه؟ اللي هو حاجة كده بنجيبها علشان نضرب بيها المثل، نموذج للنوع ده من الخطأ. هو مثال نموذجي لخطأ المحرر ظل بلا حل إلى يومنا هذا. يعني ايه ظل بلا حل إلى يومنا هذا؟ يعني في مشكلة بسبب الناسخ، يعني في مخطوطات، في النص، في المصدر اللي بناخد منه النص. الناسخ عمل مشكلة أدت إلى نص صعب ملوش حل لغاية النهاردة. فبالتالي لما نجيب النص بتاع صموئيل الأول 13:1 ونشرح المشكلة ونقول إن دي مشكلة حقيقية، ونقول إن دي مشكلة بلا حل، وإن المشكلة دي بسبب تحريف الكتاب المقدس، محدش يجي يقول انتوا بتفتروا علينا. ده واقع اعترف بيه كبار العلماء المدافعين عن الكتاب المقدس وعن المسيحية. ايه بقى المشكلة؟ قال لك فالنص العبري يقول كان شاول ابن سنة عندما بدأ حكمه وملك 2 على إسرائيل. وواضح أن الكاتب كان يتبع المنهج المألوف من تسجيل عمر الملك عند توليه العرش مع مجموع السنين التي ملكها. النص بيقول كان شاول ابن سنة حين ابتدأ في ملكه. هو في ملك بيبقى عنده سنة؟ وبيقول لك ده أسلوب معروف وموجود في نصوص كتيرة في الكتاب المقدس. واضح جدا ان في مشكلة في عمر الملك، كان عنده كام سنة لما ابتدأ يملك. وواضح ايضا ان الاعداد كانت قد فقدت. المعلومة دي ضاعت. الكتاب المقدس بيذكر لنا المعلومة دي، يبقى اكيد المفروض المعلومة دي مهمة. ولا زي ما ستيفان شربنتي بيقول ان نصوص كثيرة من الماضي لا فائدة لها. قال لك ملك لما كان عنده كام سنة المعلومة دي ضاعت، فقدت ازاي؟ مش النص مفروض بيقول؟ قال لك وأن ذلك حدث قبل الترجمة السبعينية اليونانية التي تمت في القرن الثالث قبل الميلاد. وهكذا تركتنا مخطوطات البحر الميت وغيرها من المخطوطات القديمة دون أن تعطينا حلا لما يجب أن تكون عليه القراءة الصحيحة. هو النص ده المفروض بيقول إيه؟ في مشكلة. المشكلة سببها إيه؟ تحريف. المخطوطات بتقول أرقام مختلفة. المصيبة الكبرى هو إن النص العبري اللي هو المفروض الأصل، فالنص العبري يقول كان شاول ابن سنة عندما بدأ حكمه. فيبقى النص العبري بيقول كلام غير معقول وغير منطقي. وواضح جدا ان التحريف الذي ادى الى ان النص العبري يقول كده حصل حتى من قبل الترجمة السبعينية ما تتعمل. يبقى ده اقتباس بيقول ان الكتاب المقدس فيها مشاكل ملهاش حل. ايه اهمية الاقتباس؟ اثبات عدم مصداقية وموثوقية الكتاب المقدس. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بهذا الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن مثل هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فهتلاقي لينكات باتريون وباي بال والانتساب للقناة تحت في وصف الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.